ساكن في عون العلي يستريح في ظل إله السماء ويكون للرب أنت هو ناصري وملجئي. إلهي بتكل علي لأنه ينجيك من فخ الصياد ومن الوبع الخطر. وسط من كبير يذللك وتحت جناحيه تعتصم. عز يحيط بك كالسلاح فلا تخشى من خوف الليل ولا من سهم يطير في النهار ولا من أمر يسلك في الظلمة ولا من سكت الشيطان الزهيرة يسكت عن يسارك قلوب وعن يمينك روائك. أما أنت فلا يقترب إليك الشر بل بعينك تعين مجازات الخطاة تبصر. لأنك أنت يا رب رجائي كأنزل علي ملجأك فلا تصيبك الشرور ولا تدن ضربة من مسكنك. لأنه يوصي ملائكته بك يحفظونك في جميع كل طرقك وعلى يديهم يحملونك لئلا تعثر بحجر رجلك. تطئ الأفعى ملك الحياة وتسحق الأسد والتنين لأنه تعلق بي فوق نجيح أرفعه لأنه عرف اسمي يدعوني فأستجيب له معه أنا في الشدة. انقذه وامجده ومنظور الايام اشبعه واريك خلاص يهلل.